مشاهدينا اهلا بيكم حلقه جديده من برنامجكم دنيا السياحه. دايما العنصر الاساسي في السياحه للسياح بيبقى المرشد السياحي. المرشد السياحي لو ما كانش متميز ومتقن للغه اللي بيقدم بيها واجهه بلده هتبقى مشكله كبيره. النهارده عندنا مثل مهم جدا وهو مرشد سياحي الحقيقه متميز، عنده 14 لغه معاه. طبعا 14 لغه غير اللغه الام بتاعته. النهارده هنشوف حلقه متميزه جدا ازاي المرشد يقدر ان هو يعلي المنتج اللي بيقدمه اللي هي بلدنا مصر، وازاي المرشد السياحي ممكن يحبب السائح ان هو يجي مره واثنين وثلاثه، ومهارات تانية اخرى كيفيه اكتسابها علشان تعلم اللغه نفسها. كل ده واكتر هنعرفه النهارده من خلال هذه الحلقه من برنامجكم دنيا السياحه. مشاهدينا يسعدنا ان نلتقي بالدكتور رامي مينا، هو مرشد سياحي وعلى فكره كمان دكتوراه في مقارنه اللغه الهيروغليفيه باللغات المصريه القديمه. ازيك؟ اهلا بسيادتك. بنرحب بيك في دنيا السياحه. واتكلمنا، انا عايز اسالك الاول عشان الساده المشاهدين يعني نبتدي الحلقه سخنه على بيقولوا في كلام فرعوني لغايه النهارده احنا بنستخدمه لغايه النهارده، زي ايه؟ كتير جدا جدا. ايه بقى؟ قول لي. طب دي قصه بقى، اسمح لي اقول لك. حاضر اقول لحضرتك. بص يا ادهم، هناخد في لغتنا العربيه مش العاميه، لغتنا العربيه الفصحى. خلاص، الاف الكلمات الاف الكلمات في اللغه العربيه الفصحى. هدي لحضرتك مثلا وهن يعني ضعف، مش كده؟ وهن عندي وهن في اللغه المصريه القديمه تدي نفس المعنى. كاس هي كاس، برق هي برق، برق في المصري القديم هي برق، وحات هي واحه، هنو هي هناء، هو هي هواء، تممت هي تميمه، حسب هي حسب، نجر هي نجار، مركبت هي مركبه، تم هي تم، اكتمل يعني. مت يعني مات او ميت، مت برضو الموت يعني ده تقريبا هي ثواني. نقمت هي نقمه، وخاء يعني خاون، در يعني درأ الشيء يعني ابعد الشيء، عين هي عين، خير هي خر. دكتور رامي، هل النصيحه اللي تنصحها للمشاهدين للشعب المصري بيتفرج علينا، هل تعلم اللغات محتاج شخص ذو مواهب خاصه ولا اي حد ممكن يتعلم اي عدد من اللغات؟ صدقني اي حد بشرط. يعني انت مثل حي قدامي، انت بتقول 8 على هم 14 8 رسمي حيه، لغات حيه ولغات 8 رسمي وفي باقي يعني التوتال 14 لغه. ده عدد كبير جدا بالظبط. وفي بيتكلموا 20 لغه في العالم، في بيتكلموا حلو جدا. ادخل على اليوتيوب، ادخل على اخوه. اللي عايز اقوله لك، انت لازم تصدق انك تقدر. لو صدقت انك تقدر هتقدرها. النصيحه اللي تقولها للناس صدق انك تقدر، صدق انك ربنا مديك قدرات تقريبا تكاد تكون لا نهائيه، جامده جدا. مش طبعا كل حاجه محدوده، بس جامده جدا. انت بتشتغل ب1% من قدراتك. صدق انك هتقدر عليها. صدقت انك اجتماعي هتبقى انسان اجتماعي. صدقت انك ما تعرفش تحل مساله رياضه عمرك ما هتحلها. صدق انك تقدر هتتحقق، هتعملها. ادي وقت، ادي مجهود، لان لازم تدي وقت ومجهود، ولازم لازم الاراده تديك الوقت والمجهود. لازم يكون عندك اراده، حافز داعم يخليك تعمل كده، وتعلم بالطريقه الصح. لان كتير قوي بندرس لغات 12 سنه بيدرسوا لغات في المدارس وفي الكليات، وفي الاخر ما بيتكلموش كويس. اعرف الطريقه الصح. لو في وقت انا ممكن اتكلم عن الطريقه الصح، بس في يعني ده مهم جدا انك تبقى عارف ازاي المدخل الصح لتعلم اللغه، مش ان انا اقعد 20 سنه ادرس لغه وفي الاخر بتخرج ما بتكلمش. ممكن نقوله في دقيقه. صعب في دقيقه، بس هقدر. اهم حاجه ابتدي بالسماع، لان السماع هو اللي هيخليك ان انت تحب اللغه وتتقدم فيها بسرعه. ما بقولكش هتعمل كل المهارات وهتعمل قرايه وكتابه وكله، لكن ابتدي بالسماع. السماع هيخليك ان انت تتكلم بسرعه. اللغه خط شريط قطر، 4 مهارات. هنا القرايه هتخليني اكتب كتير جدا، هنا السماع هيخليني اتكلم بسرعه جدا. كله بيشتغل اليمين، ده غلط. ابتدي بالشمال، البدايه الصح الشمال. ابتدي بالسمع هتتكلم كويس. لما بتتكلم كويس هتتشجع، فهتقرا كتير وهتتحسن كمان في القرايه. مهما قريت، الخطين بتوع القطر متوازيين ما بيتوصلوش. مهما قريت عمري ما هتكلم كويس، ومهما سمعت عمري ما هكتب كويس. ما بتمشيش بالقطر، بين قطرين القطر فيه زلط، لا ده هي لازم توازي. ابتدي بالسماع هتتكلم كويس جدا، وابتدي بالسماع بطريقه معينه مش قادر اشرح دلوقتي، بس طبعا ليها طريقه معينه. افهم المعنى الاول وبعدين قول وردده، وبعدين اسمع ما يقابل هذا المعنى في اللغه الثانيه.
وبالطريقه دي هتقدر ان انت تجيب اللغه، هتقدر تتكلم بسرعه. تحسنك في اللغه بفظاعه بسرعه جدا هيخليك انك تحب اللغه، هيخليك ان انت تتعلم انك تقرا وتنمي الاربع مهارات بتاع اللغه. تقرا، هتكتب، هتسمع، هتتكلم. ابتدي بالسماع هو الاربح ماديا في عالم الاعمال، في الترجمه الفوريه، في الارشاد السياحي، وات ايفر. الترجمه الورقيه اقل كتير، خلي البتاع كل مهارات هتاخدها، بس ابتدي بالسماع. اسمع كتير، ابذل وقت ومجهود، خلي عندك اراده، هي الاراده اللي هتديك انك تعمل وقت ومجهود. صدق انك تقدر، مفيش حد ما يقدرش. مشاهدينا، بتمنى تكون الحلقه عجبتكم النهارده من برنامجكم دنيا السياحه. للاسف وقت الحلقه خلص، لسه عندنا حلقات تانية قويه جدا. تابعونا نفس الزمان والمكان دايما، وبرنامجكم دنيا السياحه.